السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة. رجعت لكم اليوم بقصة جديدة. بدون تضييع أي وقت خلينا نبدأ بقصتنا اليوم، لكن قبل لا نبدأ بقصتنا اليوم في تنبيه بسيط حابب أشاركه معاكم. قصتنا لليوم راح تكون تكمل الجزء الأول من قصة السفاح الأمريكي جوي مثني، فيا ليت لو انك انت ما تفرجت الجزء الأول انك توقف هذا المقطع، تتفرج على الجزء الأول من هذه القصة وترجع تكمل معانا المقطع الثاني. تذكير بسيط، تذكير ثاني قبل أن نبدأ، مقطعنا لليوم راح يكون طويل، فأتمنى انك تجيب كل شيء تحتاجه، وجبات خفيفة، أي شيء يلزمك. صدقني ما تبغى تفوت أي دقيقة من هذه القصة. آخر تذكير صدقوني قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم، لكن قصتنا لليوم راح تحتوي على مشاهد وتفاصيل غير مناسبة للبعض، فأتمنى إذا أنك إنسان يكره هذه التفاصيل والمشاهد المتعلقة بجرائم القتل إنك ما تكمل معانا هذا الفيديو لليوم. متحمسين نبدأ بقصتنا اليوم؟ خلينا نكمل قصتنا اليوم. خلينا نسترجع بعض التفاصيل البسيطة قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم. في الجزء الأول هروب زوجة جوي كان آخر أحداث القصة. بعد هروب زوجة جوي مع ابنهم الوحيد تغيرت حياة جوي للأبد. جوي ما عاد نفس الشخص أبدا، كان تفكيره وتركيزها الوحيد في حياته هو معرفة مكان زوجته وصديقهم مع ولدها الوحيد. بعد مرور أكثر من 6 أشهر على اختفاء زوجة جوي مع ولدهم الوحيد، حصل جوي على معلومة تفيد بأن زوجته وصديقهم القديم يتشاركون تعاطي المخدرات مع مجموعة تحت جسر في الجهة الأخرى من المدينة. تلك المعلومة لم تكن المعلومة الوحيدة اللي تحصل عليها جوي بخصوص زوجته. علم جوي بأن تم القبض على كل من زوجته وصديقه القديم وأخذ ولدها الوحيد منهم بسبب تعاطيهم للمخدرات. علم جوي في تلك اللحظة أن زوجته كانت سبب في أن لن يرى ولدها الوحيد مجددا بسبب تاريخها الحافل. كل من زوجته وجوي لم يكونوا مؤهلين للعناية بطفلهم. مهما حاول جوي لاستعادة ولدها الوحيد لن يستطيع مقابلته أبدا. كانت تلك الحقيقة صادمة جدا لجوي. جوي علم بأن زوجته كانت السبب في خسارته لكل شيء، منزله وطفلها الوحيد. جوي كان يفكر في شيء واحد فقط، وهو الانتقام من كل من زوجته وصديقه. جوي أخيرا حدد يوم للانتقام وقرر التوجه لذاك الجسد. بعد تلك الحادثة أشعلت شرارة الغضب في جوي وكان لا يمكن إيقافها أبدا. كان الشيء الوحيد اللي يشغل بال جوي وهو متوجه للجسر عن وسائل التعذيب اللي كان يفكر فيها لإلحاق أقصى أنواع الضرر بزوجته وصديقهم القديم. وصل جوي للجسر أخيرا وتوجه للمكان اللي من المفترض أن كل من زوجته وأصدقائهم يتشاركون المخدرات هناك، لكن تفاجأ بأنهم لم يكونوا هناك. لكن جوي كان مليء بالغضب ولم يهتم بالشخص الذي ينفس عنه غضبه. وجد جوي رجلان كانوا يتشاركون المخدرات معهم وكان مغمى عليهم من كثر تعاطي المخدرات، لكن جوي لم يهتم. انهال عليهم بالضربات من كل صوب، وكل هذا لم يكن كافي بالنسبة لجوي. جوي بعد ما انهى حياته بسبب ضربه المنهال عليهم، قرر جوي بأن يقوم بتقطيع الجثث. بعد ما أكمل جوي تقطيع الجثث، قرر أنه يكمل طريقه في بحثه عن انتقامه. جوي وجد امرأة كانت تجوب حول المكان وقرر أن يتعاطى مع بعض المخدرات. جوي حاول أن يستخرج بعض المعلومات من هذه المرأة بخصوص زوجته، لكن هذه المرأة رفضت تماما تعطيه أي معلومات مما أثار غضبها الشديد. جوي انهال عليها بالضرب. صوت صراخها وبكائها لم يكن كافي لجعل جوي يتوقف. جوي لم يتوقف على الإطلاق حتى لفظت أنفاسها الأخيرة. بعد ما أنهى جوي حياة هذه المرأة، قرر أن يرمي جثتها في إحدى الحشائش القريبة من الجسر. جوي لم يتوقف أبدا، كان عازم ومصمم تماما على نيل انتقامه في ذلك اليوم. جوي وجد امرأة أخرى
وبنفس المواصفات، وقرر أن يتعاطى معها نفس المخدرات ويعيد نفس العملية مرة أخرى. هذه المرأة أيضا حاولت أن تصد جوي ورفضت أن تخبره بأي معلومات بخصوص زوجته، فكان مصيرها مثل مصير المرأة الأخرى. جوي انهال عليها بالضرب بدون أي تفكير حتى أنهى حياتها. جوي حمل الجثة وكان يهم بإلقائها في نفس مكان الجثة الأولى. عندما انتبه جوي لرجل قرب النهر كان يصطاد السمك، لسوء حظه في تلك الليلة جوي بدون أي تفكير تناول عصا معدني وتوجه لذلك الرجل وهشم رأسه حتى الموت. جوي في خلال 7 ساعات فقط أنهى حياة 5 أشخاص بدون أي شفقة ولا رحمة. كل هؤلاء الأشخاص لم يكن لهم أي صلة ولا ذنب أو علاقة تربطهم بسبب غضبه من الأساس، لكن جوي لم يهتم أبدا. بعد ذلك اغتسل جوي في النهر، قام بتنظيف مسرح الجريمة على قدر المستطاع، وألقى كل من الجثث في أسفل النهر رابطا أرجلهم بالحجارة لمحاولة منع طفو الجثث، ومحاولة منه لتأخير اكتشاف كل من هذه الجثث. وبعدها ببساطة جوي توجه عائدا للمنزل وكأن شيئا لم يكن. في يوم واحد كانت حصيلة جوي من القتلى 5 أشخاص بلا أي ذنب. بعد أكثر من 2.5 على حدوث الجريمة تم القبض على جوي أخيرا بتهمة كل من الرجلين اللي أغمى عليهم من تعاطي المخدرات. جوي قضى 1 سنة و6 أشهر في السجن بانتظار محاكمته. في النهاية بعد بدء محاكمته دامت محاكمته الأسبوع 1 فقط، وبعدها تمت تبرئته لعدم وجود أدلة كافية لإثبات هذه الجرائم وصلتها بجوي مثلي. لكم أن تتخيل سفاح قاتل ضحايا أكثر من 5 أشخاص بعقل مختل ودافع الانتقام الوحيد خرج بريء وكان حر طليق لممارسة وإكمال جرائم. أكيد كلكم تتوقعون أن بعد ما تم إطلاق سراح جوي أن راح يرجع لنفس سبب ودافعه الوحيد للقتل من الأساس، وهو انتقامه. لكن على العكس تماما، جوي ذاق طعم القتل للمرة الأولى في حياته. الواضح أنه كان مغرم بذلك الشعور. جوي نسى أمر زوجته تماما وتوجه لمديرها السابق يطلبه للحصول على وظيفة. اقترح جوي على مديرها السابق أن يحرس الشركة في الليل، وبذلك يحصل على وظيفة ومكان للبقاء في الليل. مكان الشركة كان مكان مناسب لمختل مثل جوي. المكان كان مهجور في نهاية طريق رئيسي في مكان غير مأهول بالسكان، وكان المكان المثالي لخطط جوي المستقبلية. جوي بعد خروجه من السجن كان إنسان جديد تماما، سفاح يستمتع بالقتل ويتلذذ بتعذيب ضحاياه. جوي في يوم من الأيام قام باستدراج ضحيتين جديدتين لمقطورته القريبة من الشركة. في أول فرصة أتيحت له جوي انهال عليهم بالضرب حتى تأكد أنهم فارقوا الحياة. بعد توفي كل من الفتاتين، جوي ببساطة قام بتقطيع الجثث والاحتفاظ بها في ثلاجة منزل، ودفن الأجزاء المتبقية في 7 حفر محيطة بشركتهم. يبدو لكم من التفاصيل أن جوي كان إنسان حذر تماما ويعلم ما يفعله، لكن هذه كانت فقط الجريمة الثانية له، وكان هذا كله لم يكن كافيا لشخص مختل مثل جوي. جوي بعد تخليه عن فكرة انتقامه وقتله للمتعة، قرر جوي أن يفتتح كشك صغير في أيام العطل لبيع شطائر لحم الخنزير اللذيذة، أو كما كان يوهم زبائن. جوي بدلا عن أن يستخدم الدجاج واللحم في تحضير شطائره، جوي كان يستخدم لحم ضحاياه في تحضير هذه الشطائر. اكتسب جوي شهرة واسعة حول الناس لتقديم شطائر لذيذة، وكان الجميع يتوافد على جوي باستمرار في فترة تناول طعام غداء. كانت خطة جوي
تسير على أكمل وجه، لكن سرعان ما بدأ لحمها الخاص كما كان يوصفه بالنفاذ. فقرر جوي لزوم بحثه عن فريسة أخرى لاصطيادها. جوي قام باستدراج ضحية جديدة لمقطورته، وبعد دخل كل من جوي والضحية لداخل مقطورته وقفل جوي الباب خلفه. جوي قرر أن يفعل كعادة، انهال بالضرب وتهديد هذه المرأة. لكن في هذه المرة تلك الفتاة كانت تبكي وتصرخ طالبة للنجدة، لكن المكان كان مهجور تماما. لعلم جوي بهذه الأمور، خلال ضرب جوي لها وتمزيق ملابسها، جوي كان يضحك سخرية بهذه المرأة. التفت جوي لوهلة، وكانت بداية النهاية لكل شيء. بدون أي سابق إنذار، المرأة استطاعت الفرار من قبضة جوي وغادرت المقطورة قبل أن يستطيع اللحاق بها. كان يوجد سياج مرتفع يحيط بالشركة، لكن من خوف هذه المرأة استطاعت تسلقه بدون أي جهد، واستطاعت الوصول للطريق الرئيسي. جوي حاول اللحاق بها لكن بدون أي فائدة. وقف صاحب شاحنة ليقل الضحية لأقرب مركز شرطة. جوي لم يهرب مع علمه بأن الشرطة كانت متوجهة لمنزله، لكن جوي توجه لمقطورته وجمع ملابس الضحية وألقاها، ثم ذهب للبوابة الرئيسية وكان في انتظار الشرطة. ما تم القبض أخيرا على جوي، اعترف جوي بارتكابه لأكثر من 12 جريمة في هذا المكان، ودفن أجسادهم في 7 حفر حول الشركة. في إفادة جوي الأخيرة، الشيء الوحيد اللي أخبر جوي أنه كان نادم على فعله هو عدم انتقامه من الشخصين الوحيدين اللي كان يهدف لقتلهم من الأساس، وهم زوجته وصديقها القديم. على الرغم من اعتراف جوي بتنفيذ الأكثر من 12 جريمة، لكن تم إدانته بجريمتين فقط، وتم الحكم عليه في 19 من ديسمبر في عام 1996 إعدام للجريمة الأولى وسجن مؤبد للجريمة الثانية. لكن بعد مرور السنوات تم تخفيف الحكم ليصبح حكم سجن مؤبد. انكم متفاجئين من كمية التفاصيل اللي تحوي قصتنا لليوم، وكأن هذه الجرائم حصلت امامنا، لكن كل هذه التفاصيل كانت مأخوذة من إفادة جوي شارك كل تفاصيل جرائمه البسيطة مع أفراد الشرطة، كأنه كان يتفاخر بفعله لهذه الأفعال. في 5 من أغسطس عام 2017 وجد جوي مثلي ميتا في زنزانته وهو يبلغ من العمر 62 سنة. خلينا ننهي قصتنا لليوم بالطريقة اللي أنهى فيها جوي، إفادة لأفراد الشرطة. قصتنا لليوم كانت مؤلمة لكن حقيقية. عندما تقرر في المرة القادمة توقف بجانب الطريق وتناول طعام غدائك من كشك غريب لم تسمع عنه من قبل، تذكر قصتي، لأنك لا تعلم ما هو الموجود في تلك الشطائر. وأنهى إفادته بالضحك. كانت هذه نهاية قصتنا لليوم، أتمنى أنها نالت على إعجابكم. في رأيي الشخصي جوي مثلي سفاح لا يستحق أي رحمة، الإعدام سيكون مجاملة بالنسبة لأفعاله. شاركوني أراكم تحت في الكومنتات، لايك وسبسكرايب، ما راح تاخذ منكم أي وقت لكن راح تبين لي حبكم لهذه القصة وتحفزني على الاستمرار. أتمنى إذا أنك حبيت تدعمني أنك تشارك أي فيديو من الفيديوهات الموجودة في قناتي مع أي أحد تتوقع أنه يمكن يكون مهتم بالقصص، عشان إني أقدر أكمل على التنزيل الأسبوعي. لا تنسون تقترحون علي قصص تبغون تسمعونها في القناة في مواقع التواصل الاجتماعي، اللينكات كلها راح تكون تحت في الديسكريبشن. انتظرون الأسبوع اللي بعد الجاي بقصة جديدة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سلام.